يعني الأستاذ هشام الزياني نائب رئيس تحرير جريدة الوطن البحرينية يعلق على كلام الأستاذ فهد الشليمي الخبير الأمني. أستاذ هشام، يعني الأستاذ فهد الشليمي الخبير الأمني هنا في الكويت يقول بأن دخول قوات درع الجزيرة لمملكة البحرين الشقيقة هي رسالة سياسية للنظام الإيراني بأن مملكة البحرين هي مملكة خليجية عربية ذات سيادة وتحت حكم الخليفة. ولكن السؤال، هل الحكومة البحرينية هناك يعني تستخدم أو تحاول أن تخوف الناس في قضية النفوذ الإيراني، وأن ما يدور في الساحة البحرينية اليوم هي نتيجة النفوذ الإيراني داخل البحرين؟ هل الحكومة استخدمت هذه يعني هذه التصاريح كوسيلة للضغط ولتخويف الناس من مثل هذه المظاهرات، أن الموضوع صحيح، نعم هناك تدخل إيراني في البحرين، وأن ما يحصل اليوم في المملكة الشقيقة هو نتيجة إيرانية؟ هو في الحقيقة يعني ما تفضل فيه الأستاذ فهد أعتقد كلام يعني صحيح. هو كان رسالة يعني الجيش البحريني وقوات الأمن البحرينية يعني قادرة تماما على التعامل مع الموقف، على فرض الأمن. إنما كل اللي يحدث خلال الشهر اللي راح يعني ما كان عندهم أوامر يعني من السلطة السياسية في البحرين، ما كان عندهم أي أمر باستخدام أي نوع من القوة. يعني حاليا اسقطوا لحد اليوم 5 قتلى أو شهداء من الشرطة. يعني وهذه ماذا عن الطرف الآخر أستاذ هشام؟ اللي تقصد شلون يعني؟ المدنيين كم عدد الضحايا من المدنيين؟ المدنيين حاليا يعني في الفترة هذه أعتقد عددهم وصل 3 شيء من هالقبيل. نعم. إذا يعني مو متأكد من الرقم حاليا لأن يعني الكلام متضارب، لكن الشرطة سقط منهم حاليا يعني خلال هالفترة الأزمة الأخيرة اللي هي ابتدت بتحرير الدوار 5 شهداء. نعم. وهذا يوضح ان يعني الشرطه ما كانوا حتى يحملون في بعض المناطق ومناطق كثيره ما كان عندهم سلاح يدافعون عن نفسهم. في المقابل ان هناك يعني حتى هم يستخدمون الدهس بالسياره، يفاجئ الشرطه يجي بالسياره ويدهس. فيعني في عنف منظم. انا بعود حق نقطه ذكرها الاستاذ اللي معاكم في الاستوديو، يمكن ما يحضر الاستاذ القانوني. نعم. نعم. قال ان ما في نعم الدكتور عيسى نعم نعم فيه قال ان ما في سلاح، ما في استخدام سلاح. ترى يعني في تحرير الدوار تم اطلاق اعيره ناريه على الشرطه من وراء مجمع الدانا. يعني مجمع الدانا معروف في البحرين حتى حق اللي يزورون البحرين. تم اطلاق اعيره ناريه باتجاه الشرطه. كان في محاوله لدهس مصور تلفزيون قناه البحرين وهو يحمل كاميرته. فالعنف موجود والأسلحة نعم. موجودة. طيب. عندهم أستاذ هشام، عندهم تكتيك يعني معين. بالنسبة حق سؤالي اللي سألتك إياه قبل شوي، وهي قضية هل ما يحصل اليوم في البحرين هو في الحقيقة نفوذ إيراني ويعني بتوصية من النظام الإيراني لخلق فوضى داخل البحرين، أم هي حجة تستخدمها الحكومة البحرينية يعني تخويف الناس لما يدور وإعطائها يعني حجة دخول وشرعية دخول القوات الخليجية للبحرين؟ أخي ما في شك يعني الحين أعتقد حتى تصريحات وزير الخارجية الإيراني يعني رايح يشتكي على حكومة البحرين في الأمم المتحدة. يعني كل المشهد يوضح. رئيس مجلس الشورى الإيراني حتى لو أنت حاولت الحكومة الإيرانية اي نعم، حتى لو انت رايح تبي تقفل المشهد الإيراني، هو قاعد يفصح عن نفسه ويكشف عن نواياه وعن وجهه. يعني إيران أطماعها في البحرين ولا في الإمارات ولا في الكويت ولا في ساحل الخليج عموما. هل بهذا يعني الحجم النفوذ الإيراني داخل البحرين أستاذ هشام؟ هل يملك كل هذه القوة مش نفوذ النظام؟ هو مش نفوذ، لا هو مش نفوذ إيراني بالمعنى أن هناك يعني قوة إيرانية داخل البحرين. رغم أن أنا ما في وجود خلايا نائمة أو مخابرات، يعني ممكن يكون في اختراقات حصلت معينة، لكن اللي موجود هو تحريك لشارع شيعي يحاكي ولاية الفقيه الإيرانية. هل كل شارع الشيعي البحريني يحاكي ولاية الفقيه؟ ليس كل الشارع البحريني يحاكي ولاية الفقيه البحريني، لكن الغالبية يعني في البحرين تحاكي. يعني تمر عندنا احنا في البحرين الشيخ عيسى قاسم، هو يعني بمثابة الولي الفقيه
للشيعة يأتمرون بأمره، يعني هم يعني غالبيتهم، يعني عندنا احنا الشيعة الإيرانيين اللي احنا نسميهم عجم عندهم مرجعية أخرى في البحرين، لكن الشيعة العرب يتمرون بأمر الشيخ عيسى قاسم اللي هو يعتبر بمثابة الولي الفقيه، واللي هو يعني يروح يتردد على إيران في العام. شنو موقف الشيخ عيسى قاسم في هذه القضية؟ والله الشيخ عيسى قاسم في هذه القضية يعني احنا كنا يعني نتعشم فيه ان مبادرة الحوار اللي اطلقها سمو ولي العهد كانت تغلب الحل السياسي ونزع فتيل الأزمة، وكان طرح يعني الحوار، طرح على طاولة الحوار تعديل الدوائر، برلمان كامل الصلاحيات، يعني كل ما تطلبه المعارضة أو كان يمكن ما تحلم فيه في قبل الأحداث تم طرحه على طاولة الحوار وقابل الاستجابة. لكن الشيخ عيسى قاسم رفض هالموضوع وقال إما مجلس تأسيسي، حسب ما وردني يعني أن يا مجلس تأسيسي لدستور البحرين، ويعني بيطالب بإلغاء دستور البحرين تماما. نعم. أقصى مطالباتهم ما هي؟ أقصى المطالبات رئيس وزراء شعبي؟ إلغاء، هذا أحد المطالبات، وإلغاء دستور البحرين ومجلس تأسيسي لتأسيس دستور آخر غير دستور البحرين وغير ميثاق العمل الوطني. نعم. طيب أستاذ هشام، بعد إذنك راح نرجع لضيوفنا داخل الاستوديو.